السلام عليكم إخواني الأخوات، مرحبا بكم مرة أخرى في القناة. اليوم عمل جديد، صالون مغربي بخشب اللتر. خشب اللتر كما كتعرفوا يمتاز بالصلابة ديالو. درنا له واحد النقشة لتحت سليمانية، جاية غير بوندا لتحت، كتجي أنيقة. خليكم مع الفيديو، إلا عجبكم العمل ما تنساوش تشجعوني ب j'aime كالعادة. وفي آخر الفيديو غادي نحط لكم بعض الموديلات اللي كنت خدمتها من قبل، إلا عجبكم شي موديل منها. بالنسبة للناس اللي كتقول لي في ال commentaire حط لنا موديلات تاع الصالونات، إذا خليكم معايا وشاهدوا الفيديو حتى الاخير، وما تنساوش تدعموني ب j'aime. اللي عنده شي سؤال الاخوان والاخوات يخليه لي في commentaire، نحاول نجاوب على الاسئلة نتاعكم. والمحل يتواجد في مدينة وجده، حي لازاري. غادي نخلي رقم الهاتف في الفيديو من اجل التواصل عبر الواتساب. هذا العمل درت له vernis brillant، يعني ال client بغاة يبري، بغاة لامع. وكاين vernis mat. Vernis brillant كنستعمل vernis acrylique باش كيكون رطب، يكون بحال الزاج ويكون قاصح. اكريليك هو صلب، ماشي بحال ال vernis العادي. وكاين هم كتشوفوا هنايا vernis رطب ويبري. وكاين ال mat. الاعمال اللي غادي تجي من بعد غادي نوريكم بعض الصور، غادي تشوفوا vernis mat. هذا كما كتشوفوا هذا vernis mat، هذا vernis كنستعمل رينر نتاع ايطاليا. وهذا brillant كما كتشوفوا، هذا حتى هو brillant، هذا حتى هو brillant. هذا كاملين خشب اللتر، غير كاين اللي naturel اللون الطبيعي نتاع الخشب، وكاين اللي فيه la teinte. حتى هذا لتر فيه la teinte noyer. شكرا على الدعم تاعكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.